للزهراء تقول يا بيت من تدلى قاب قوسين لعيونك إلهيك خلق ثقلين الله اختارك وبيك اثبت الدين وانت ايش عايزك وطاك لحسين العذر لا الله والك العذر لا الله والك شئن هانا ورثيك وانت اللي اشتهى الله يسير عليك الله مو يمك حكينا ولا ميج. بعد شو يقول حسيني سامرك لما انت نامين والله يصافحك لما انت قاعدين الله يصافحك لما انت قاعدين يقول ليش مستحى لما انت تصلين الله يقول له يا واهيس عارش ربك لا تعبين يا واهيس يا واهيس عارش ربك لا تعبين يا جدة جاسم ويا شبت دمنين والله بكبره يغضب من تضوجين لك الشكر لك وجل جلالك صديق لا خلاص بابك اسرافيل ما ادري المهم يقول هاشمي ما ادري ايش قد حرس بابك اسرافيل بكثر ما كنا سويتك جنح جبريل بعد ما حافظ القصيدة بس هذا الجلاليات احبهن يعني مثلا اليوم سالفت الناس جل جلال العباس المراضي خلي عذرنا ما مجبور يسمعنا مذبوح بس ما طخ راس جل جلال العباس لو سامحني مال حسين الرب وانا بجهنم انت خايف على الحطب قلت الراجع يقول الامام العباس يقول ان ربي هاي جبهه طاح الحائط كان الشيخ بن هاشم انه هيك كتاب احمد مشرفان نزلت تقول دول عسكر دول عسكر واعتلت صيحاته شيخ هاشم طالع بشيباته مدنف وينفح غيط طبعا احس المدنف اللي ضايج يسحب نفس ويطلع بحاره اي مدنف وينفح غيط ونار شفينا تهير صفق بيده ومع رداناته صفق بيده ومع رداناته هذا بعد شو يقول نزلت عليه هاي بالقتال يقول شنو نزلت عليه الملائك رادوا ينصرونه شافهم يما وتفاجأ والغضب بعيونه قام يتمايل الحر ودرعه ضك بمتونه وقالهم هاشم عزيزه وما تحب العونه قالهم هاشم عزيزه وما تحب العونه هاشم ترد ثقال والسيوف لها رجال بس ابونا يزودنا بوقفاته جو العسكر